السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة النهاردة اللي هنتعرف فيها إن شاء الله على مجموعة من الأسرار عن موضوع غريب، وهو موضوع الوقت والزمان. وفي نفس الوقت الحلقة دي بتطلق تزامنا مع انعقاد دورة إدارة الوقت والتزامن المقررة إن شاء الله يوم 2 يوليو الجاي. موضوع الوقت ده عموما من المواضيع اللي يصعب فيها العطاء، ولذلك المحتوى الموجود على اليوتيوب وعلى الانترنت وفي الكتب عن موضوع فهم الزمان محتوى نادر وشحيح. ليه؟ لأن هو أصلا موضوع صعب حتى على العلوم الغربية أنها توصل له. ولذلك عملت بحث مخصص عن الزمن وعن الزمكان وارتباط المكان بالزمان وفهم الزمان، عشان انت الموضوع ده بيمسك في يومياتك. انت كل يوم عندك مهام عايز تعملها، عندك واجبات، عندك مشاوير، انت بتلعب في اطار ايه؟ في اطار توقيت محدد. وبالتالي موضوع الزمن ده موضوع بيمسنا في كل لحظة احنا عايشينها، لدرجة ان المجمل بتاع حياتنا اسمه ايه؟ اسمه العمر. انت في النهاية عبارة عن عمر، هذا العمر سينتهي وهتتحاسب على اللي عملته في خلال هذا الوقت. في بداية الأمر في سر من أسرار الزمن عمرك ما هتسمعه من الغرب. السر ده اسمه طي الزمان. طي الزمان هنتكلم عليه كمان شوية. لازم تبقى عارف ان طي الزمان ما بيحصلش إلا للي بيؤمنوا وبيأمنوا بطرف الزمان الأخير. تخيل كده ان الزمان عبارة عن خط. طول ما انت معتقد ان الخط ده ملوش نهاية، مفتوح، يبقى عمرك ما هتشوف عملية طي الزمن دي. أول ما انت بتعتقد وبتآمن ان الزمن له نقطة يقف فيها، يبدأ ايه اللي بيحصل كصلاحية وسمة بتاخدها؟ يبدأ يحصل عملية طي الزمن، تكدس الزمان وطيه، وبالتالي يسهل عليك ايه؟ استيعابه. ولذلك ليه من أوائل المفاهيم اللي نزل بها الوحي الإيمان بالله والإيمان بإيه؟ بالآخرة. لأن الإيمان بالآخرة يعني الإيمان بتوقف الزمان، الإيمان بنهاية الوقت. الإيمان ده لو بقى عندك، ربنا سبحانه وتعالى بيعطيك صلاحية في الزمن اسمها صلاحية طي الزمان. ولازم تبقى عارف لو ما حصلش ليك عملية طي الزمان، يبقى أنت لسه ما خدتش نوع من العطاءات الإلهية الغريبة. أنت ربنا سبحانه وتعالى ممكن يديك رزق، ربنا يديك رزق، ربنا يديك فضل، ربنا يديك ملك، ربنا يديك رحمة. لكن في أحد أنواع العطاءات اللي أنت مش واخد بالك منها، اللي هو موضوع أن ربنا يديك زمن، يديك جزء من الزمن، يديك تكدس زماني أو الزمان المنقبض. هنعرف النهاردة حاجات غريبة جدا عن موضوع الزمان. لما تيجي تدرس الأنبياء، مش بس الأنبياء، حتى الناس الصالحة في القرآن الكريم، من الناحية الزمنية هتلاقي ان تقريبا كل واحد فيهم كان عنده عطاء زمني، ربنا اداله عطاء خاص بالزمكان. فسيدنا نوح مثلا ربنا اداله ايه في العطاء الزمكاني؟ اداله 1000 سنة. يعني دي حاجة زمنية، هبة زمنية ربنا اداها لنوح. هتقول لي لا دي خاصة بنوح، هقول لك لا، كل انسان صالح من الابرار هتلاقي ان ربنا سبحانه وتعالى، حتى النبي محمد، هتلاقي ان ربنا اداله عطاء زمني طوى فيه الزمان لاجل هذا العبد. عندك سيدنا نوح، عندك سيدنا ابراهيم، سيدنا موسى، سيدنا عيسى، سيدنا سليمان، سيدنا عزير، وبعدين اصحاب الكهف وسيدنا يحيى. هتلاقي عندك اكثر من 3 4 5 6 امثله كلهم حصل لهم عمليه طي الزمان. وسيدنا محمد طبعا، وهكلمك عن عملية طي الزمان اللي حصلت للنبي محمد عليه الصلاة والسلام، واللي حصلت للنبي موسى، واللي حصلت واللي ممكن تحصل لأي حد، حتى الناس المؤمنة العادية زي أصحاب الكهف
لما ربنا طوى ليهم الزمان وأعطاهم 300 سنة مجانا كده. ولكن قبل ما نتكلم في الموضوع ده، موضوع طي الزمان والعطاء بتاع الزمان اللي لازم تبدأ تحطه في بالك، ده حاجة هتبدأ تركز عليها من هنا ورايح. تعال الأول أكلمك عن موضوع الزمان ده. لا يمكن فهمه إلا بحاجة اسمها المكان. ربنا سبحانه وتعالى بيقول إيه؟ إن عدة الشهور، هنا بيكلمك عن إيه؟ عن الزمن. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. ده كده كله زمن. كمل بقى. يوم خلق السماوات والأرض. إيه ده بقى؟ ده المكان. يعني مبدئيا لا زمان بدون مين؟ بدون المكان. فالزمان هو بيكون حاجة وظيفية جوه المكان، لدرجة إن المكان نفسه ساعات بيجي عليه وقت ما بيبقاش فيه زمان. يعني مين اللي ممكن يغيب، ولكن مين اللي ما بيغيبش؟ اللي ما بيغيبش أبدا المكان. الزمان ممكن يغيب، ما يبقاش في زمن. فمثلا لما ربنا سبحانه وتعالى خلق السماوات والأرض، ولسه السماوات والأرض إيه؟ ما اشتغلوش. لسه ما فيش شمس بتطلع ولا قمر بيطلع، لسه ما فيش أي أشياء زمنية اشتغلت. هنا المكان موجود في بداية الخلق. المكان موجود بس لسه ما خدش الأمر بالشغل، يعني لسه ما فيش زمن. يعني مين الأسبق؟ المكان. لما نيجي لنهاية الزمن اللي هو قبل قيام الساعة، هتلاقي إن الشمس تتكور والنجوم تنكدر والزمن يقف، ويفضل السماوات والأرض موجودين بدون خلائق، بدون كائنات حية، بدون شمس وقمر. السماوات والأرض المكان موجود ومهجور بدون حركة، بدون زمن، بس المكان إيه؟ موجود. يعني دي معناها مين الأسبق ومين اللي له، يعني مين اللي بيبقى قبل وبعد؟ المكان. ولذلك ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك إيه؟ إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. مش ملاحظ إن المكان جاية من الفعل كان؟ يعني ربنا سبحانه وتعالى أراد شيء، هذا الشيء اللي ربنا أراده ليس له بعد زمان ولا مكان. فربنا بيعمل إيه في هذا الشيء؟ بيأمره بالكينونة، بيقول له كن. فمجرد ما الشيء يكون أصبح هذا الشيء في البداية كده مكان. حتى آدم لما ربنا خلقه كان عبارة عن جسد، لسه الجسد ده ما خدش الأوامر بأنه يشتغل، لسه ما بدأش، لسه ساعته ما بدأتش، بس كان إيه؟ كان عبارة عن مكان. كن، فبيبقى فيه مكان. فلما ربنا سبحانه وتعالى بيقضي الأمر الثاني إن يبدأ المكان يشتغل، هنا بيبدأ العد وبيبدأ الزمن. وبالتالي لا زمان دون مين؟ دون المكان. طب جميل. من هنا بقى عندنا مجموعة من الأسرار عن إدارة الوقت مرتبطة بإدارة إيه؟ مرتبطة بإدارة المكان. يعني أنت لما بيكون المكان اللي أنت عايش فيه بايظ، مزدحم، متكدس، تعرف على طول إن الوقت بيبقى بطيء. وخد بقى عندك المعلومة المتوازنة دي. احنا قلنا لا زمان بدون مين؟ بدون مكان. فدايما الزمان تابع لمين؟ تابع للمكان. ربنا خلق المكان. فلما المكان بيبقى ممتلئ، مزدحم، متكدس، الزمان بيبطأ فيه. ولما المكان بيكون فاضي، واسع، خالي، الزمان فيه بيبقى ايه؟ بيبقى سريع. بص كده على الأحياء الشعبية، وبص على الأحياء الراقية في أي مدينة. الأحياء الشعبية فيها تكدس، الشوارع فيها بياعين قاعدين بالسلع بتاعتهم. يعني في تلك الأماكن في إيه؟ زحمة وامتلاء. الوقت عند الناس دي، الزمان عند الناس دي بيبقى أبطأ. إنجازهم
أبطأ، سرعتهم أبطأ. لما تروح للأحياء الراقية بتلاقي الشوارع أوسع، بتلاقي المنازل أكبر، يعني في مكان، في وسع، في فراغ، وبالتالي سرعة الناس دي بتبقى أعلى. وبالتالي تعرف على طول إن الزمان طالما هو تابع للمكان، يبقى امتلاء المكان أو فراغه بيؤثر على مين؟ على سرعة أو بطء الزمن. ولذلك إحنا عندنا 9 أماكن. يعني لما أقول لك إدارة المكان بتاعك، عشان تعرف تدير الزمان، أنت بتدير مين الأول؟ بتدير المكان. عندك في حياتك 9 أماكن، من ضمنهم مثلا المعدة، واحدة من 9. لما بتدير ال9 أماكن صح، بتسمح للزمان إيه؟ إنه يتسارع، لأن أنت بتكلكع الزمان وبتبطئه. عارف لما أنت بتشتكي دايما تقول أنا الشهر بيعدي عليه وال3 شهور بتعدي ومفيش حاجة بتحصل، مفيش حاجة جديدة حصلت، مفيش إنتاج، مفيش ربح، تحس بالبطء. انت مشكلتك مش في الزمن، ما انت عندك نفس الزمن ونفس اليوم ونفس السنه، والشمس بتطلع وبتغرب عندك بالظبط زي الشخص اللي زمنه سريع. انت مشكلتك في ايه؟ في اداره المكان وتاثيرها على اداره الزمان. طبعا العلاقه ما بين المكان والزمان دي فيها شرح كتير جدا، ازاي الزمان والمكان داخلين في بعض وعاملين ما يسمى بالزمكان. ده مش موضوع النهارده ان انا اكلمك على العلاقه اللي ما بينهم، انا دلوقتي بكلمك عن بفتح في دماغك الاول الملف ده. فعندك مثلا من ضمن ال9 أماكن اللي لازم تديرهم، وبالتالي الزمن بيبدأ يحصل له فلو أو انسيابية جواك، المعدة. المعدة واحدة من 9. المعدة بتاعتك أحد أهم 9 أماكن في حياتك. تعرف على طول، ولذلك بنشوفها في الناس الأغنياء والناس الفقراء. بتلاقي الفقير المائدة بتاعته والسفرة بتاعته مزدحمة بالأكل، مليانة أطباق. ايه اللي بيحصل في المعدة؟ المعدة بتاعته بتتملى وبتتكدس، فالسرعة والزمن ايه؟ بيبطأ عنده. فبتلاقي الفقير بطيء، الربح عنده سريع، التفكير عنده، الربح عنده بطيء قصدي، التفكير عنده بطيء، الانتاجية الفهم بطيء. ليه؟ لان الاماكن بتاعته ايه؟ متكدسة. روح شوف سفرة الشخص الغني، بتلاقي عنده طبقين، طبق سلطة والسلطة مش باينة فيه، وطبق الطبق الرئيسي وبرضه الاكل مش باين فيه، وتقعد تقول لنفسك هي الناس دي بتاكل ازاي كده؟ لان هو عنده مساحه فراغ، والملء بيبقى حته صغيره جوه الفراغ، وبالتالي بيسمح للزمان بالانسيابيه. ولذلك بقول لك من ضمن ال9 اماكن اللي لازم تفضيهم المعده بتاعتك، واوعى تاكل لغايه ما تشبع. لانك لما بتاكل لغايه ما تشبع ده بس حاجه بسيطه، دي حاجه بسيطه كل الناس بتعملها. انت بتعمل ازدحام في المكان، وبالتالي بتبطأ سرعة الزمن في هذا المكان، وبالتالي انت نفسك في حياتك بتبقى بطيء. اي نعم، احنا كلنا بنمر بنفس الزمن الكوني. اليوم بالنسبة لي وبالنسبة لك 24 ساعة، بس اليوم بالنسبة لي مختلف تماما عن اليوم بالنسبة لك، مختلف تماما عن اليوم بالنسبة لشخص ثالث. بسبب ايه؟ بسبب ادارته للاماكن بتاعته. تيجي انت يكون عندك مثلا 50 سنة او 60 سنة، وتلاقي نفسك علميا، ماديا، في الخبرات، في جميع الاشياء طلعت بنتيجة قليلة. وممكن تلاقي انسان اصغر منك بكتير ووصل لنتائج مادية وعلمية واجتماعية اكتر، يعني تحس انه عاش زمنك وزمن اكتر كمان. ده بسبب ايه؟ بسبب ان هو خلى الزمان بيتسارع عنده. طيب الزمان بقى، احنا اعتقدنا ان في حاجة اسمها الماضي، التاريخ، والحاضر، والمستقبل. وفي عندك حاجة اسمها، جماعة كده طلعوا عملوا كتب وفلسفة اسمها عيش اللحظة او عيش الحاضر وانسى المستقبل ومين؟ والماضي. وده بقى خدعة من ضمن الخدع العلمية اللي هي فعلا انت هتعرف منين مشكلتها الا لو فهمت موضوع الزمكان، فتبدأ بقى تفهم حاجات الناس كانت بتتكلم عليها ومش فاهمة دي تأثيرها ايه عليهم. ايه موضوع بقى تقسيمة الزمن لماضي وحاضر ومستقبل، وازاي اعيش في الزمن صح؟ اول حاجة لازم تبقى عارف ان الزمان بيتحرك زي الشريط، زي الخيط،
وموضوع الخيوط ده شرحته بالتفصيل في دورة الحجرات، ان تقريبا كل حاجة في الدنيا كلها بتتلخص في النهاية في ايه؟ في خيوط. كل حاجة، حتى المكان، حتى جسمك ده هو كمان مكان. لو لخصنا جسمك هيتلخص جسمك في ايه؟ في شوية خيوط وراثية اسمها خيوط الدي ان ايه. اي حاجة في الدنيا هتتلخص في النهاية الى خيوط. ولذلك ربنا قال ايه؟ ولا تظلمون ولا يظلمون فتيلا. يعني ما بتظلموش بمستوى، وده مستوى دقيق وعميق جدا ولا يرى بالعين المجردة، اللي هو مستوى الخيوط. فعندك المكان عبارة عن أنسجة من الخيوط، والزمان كذلك. بس الفكرة إن خيوط الزمن بتتحرك جوه المكان. عندك مكان وبعدين في عندك خيوط بتتحرك جوه المكان، الخيوط دي اسمها الزمن. فعندك بقى خيط بيجي كده من فوق وفي خيط بينزل لتحت. هنا بقى هتفهم موضوع الماضي والمستقبل والحاضر. عندك خيط كأن في بكرة من الخيوط جاية من السماء. الخيط اللي نازل من فوق ده وانت بتشد منه ده خيط المستقبل، ولذلك هو دايما بيشد من فوق، دايما بيشد من منطقة مظلمة، بيشد من الغيب. وعندك خيط تاني، الخيط ده انت بتتعامل معاه وتبدأ تنزله لتحت، ده الخيط اللي بتحول إلى الماضي. فمجمل الخيطين دول مع بعض هو ده الزمن بقى. الزمن هو عبارة عن الخيط اللي انت لسه بتتعامل معاه بإيد والخيط اللي انت بتديه بإيد تانية. فالخيطين دول مع بعض مجملهم هو ده عبارة عن خيط الزمن أو خط الزمان. خد بالك بقى إن الخيطين دول أنت بتعمل لهم عملية برم. دايما عود نفسك في الدي ان ايه، في كل شيء عموما. ربنا سبحانه وتعالى خلق من كل شيء ايه؟ زوجين. حتى الخيط اللي انت بتخيط بيه لو انت مسكته وبدأت تلفه كده العكس هتلاقي ان هو اتفرك لخيطين. الخيط اللي انت بتخيط بيه الملابس لو انت قعدت تفك فيه هتلاقيه عبارة عن خيطين مبرومين، خيطين رفيعين مبرومين في بعض. فانت بتفكهم فيطلعوا خيطين رفيعين، فتربطهم تاني يبقى الخيط اللي انت عارفه. الزمن نفس الكلام. الزمن هو عبارة عن خيطين مبرومين في بعض، خيط جاي من فوق وخيط نازل لتحت. الخيط اللي جاي من فوق اسمه المستقبل، اللي بالنسبة لك غايب. هو بالنسبة لربنا ماضي أصلا. المستقبل ده بالنسبة لربنا بيبقى ماضي. ولذلك تلاقي ربنا في حاجة غريبة جدا بيكلمك على المستقبل بصيغة الماضي. يقول لك إيه؟ مثلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صف. أو يقول لك الشمس كورت. تحس إنه بيكلمك عن، وهي دي لسه ما حصلتش، الحاجات دي لسه ما حصلتش، ولكن تلاقي الآيات والصيغة بتاعتها كلها صيغة ماضي. لأن الخيوط اللي هي نازلة من السماء دي هي بالنسبة لربنا بقت ماضي خلاص، بالنسبة لنا احنا هي مستقبل. فخيط الزمان بقى بيبقى عبارة عن المزج أو البرم، عملية البرم اللي انت بتعملها ما بين الخيط اللي جاي من فوق والخيط اللي انت بتنزله تحت. طيب الخيط اللي جاي من فوق قلنا اسمه المستقبل، والخيط اللي بينزل تحت اسمه الماضي. والترابط ما بينهم أو الحتة اللي بيتقاطعوا فيها مع بعض دي اسمها الحاضر، وبتبقى حتة صغيرة. يعني تخيل نسبة الزمن الحاضر، نسبة الحاضر واللحظة جوه الزمن لا شيء قصد مين؟ قصد الزمان المستقبل وقصد الزمان المين؟ الماضي. فالحاضر واللحظة الحالية تكاد تكون نقطة صغيرة جدا في خط الزمن. الخط بتاع المستقبل ضخم جدا وطويل جدا، وخط الماضي هو كمان طويل، والنقطة اللي انت فيها الآن بتركز على اللحظة الحالية نقطة ضئيلة اللي انت بتبرم فيها الخطين في بعض. ولذلك لما ظهرت فكرة عيش اللحظة، انت هنا يعني ايه عيش اللحظة او عيش اللحظة اللي انت فيها وركز فيها؟ انت هنا بتركز على نقطة ضئيلة جدا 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 من خيط الزمان الكبير جدا جدا. وهنا بقى اقول لك امتى تعيش اللحظة وامتى ما تعيشهاش. تعيش اللحظة لما تبقى محتاج التركيز. يعني مثلا انت دلوقتي هتقف تصلي او هتعمل عمل محتاج تركيز او هتكلم حد، وانت بتكلم الحد ده او انت بتعمل العمل انت محتاج تركز في اللحظة اللي انت فيها. فهنا انت مش بتعيش اللحظة، انت بتعمل ايه؟ عملية خشوع على الحالة اللي انت داخل فيها. هنا ما بنقولش عيش اللحظة، هنا احنا بنقول ايه؟ التركيز او الخشوع. طيب بفرض بقى ان انت خرجت من عملية انقباض، من عملية انقباض شعورية، وبالتالي بقيت حر.
هنا ما ينفعش تعيش اللحظة، هنا لازم تبقى ايه؟ لازم تبقى مستوعب الخيط اللي جاي والخيط اللي نازل، الخيط بتاع الماضي. ليه ربنا سبحانه وتعالى في القرآن الكريم ذم أصحاب الدنيا اللي هم المركزين على مين؟ على اللحظة. يعني تقول لهم ادرسوا الماضي وتعلموا منه، يقول لك ماضي ايه؟ الماضي بيعيد نفسه، يقول لك سيبك منه. طب ركزوا على المستقبل والعقوبات اللي جاية والآخرة، يقول لك مستقبل ايه؟ يعني دول ايه؟ دول بيعيشوا ايه؟ الدنيا بس، اللحظة اللي هم المتعة الحالية وفقط. المتعة دي ما بيدرسش ان في ناس عملتها في الماضي واتعاقبت، ما بيفرقش بالنسبة له خيط الماضي، ولا بيفرق بالنسبة له خيط المستقبل ان في عقوبة هتيجي في الخيط الجاي لو انت عملت المعصية دي او الذنب ده. فدول ناس بيعيشوا اللحظة، لا بياخدوا بالهم من خيط الماضي ولا من خيط ايه؟ المستقبل. طيب يبقى اذا الانسان عموما عملية البرم اللي بيعملها، برم الخيط اللي جاي من فوق على الخيط اللي بينزل لتحت، العملية دي او اللحظة دي او العملية دي اسمها عملية الحاضر او اللحظة الحالية، او زي ما القرآن سماها الآن، اسمها الآن او فاليوم. يعني الحاضر في القرآن الكريم جاء بمسميان، الآن واليوم. مثلا فاليوم ننساهم، فاليوم ننجيك ببدنك، فاليوم تجزون. يعني ايه؟ يعني الحاضر. ونفس الكلام الآن، قالوا الآن جئت بالحق. وخد بالك من اللفتة الغريبة دي، الآن اللي هو الحاضر هي بتبقى عبارة عن ايه؟ عبارة عن مزج المستقبل بالماضي. يعني حتى الحاضر نفسه اللي انت فيه الآن، اللحظة اللي انت فيها، بتبقى عبارة عن مزج ما بين المستقبل والماضي. ما فيش حاجة اسمها الحاضر أصلا. يعني تعال شوف الآيات اللي فيها كلمة الآن قد إيه هي بتديك مستقبل وماضي في نفس الوقت. تعال شوف بني إسرائيل بيقول سيدنا موسى إيه؟ قالوا الآن جئت بالحق. شوف الآن اللي هو الحاضر بقى فيه إيه؟ بقى في حتة من الماضي. الآن جئت بالحق. آية تانية ربنا بيقول فالآن باشرهن. يعني كلمة الآن دي بتبقى فيها نص ماضي، حاجة قدامك حصلت فبتتفاعل معاها بعد ما حصلت، يعني في ماضي اهو، وفي نص مستقبلي انك هتعملها. فدايما الآن هو بيبقى عبارة عن ميكس ما بين المستقبل والماضي. مفيش حاجة اسمها الآن مجردة. يعني انت الآن مثلا بتشرب كوباية شاي، انت بتشربها ايه؟ الآن. كوباية الشاي دي هي عبارة عن ماضي انت عملته من 5 دقايق. ما هو من 5 دقايق كنت انت بتعمل الشاي. هل انت بتشرب الشاي وهو على النار؟ لا، انت بتشرب الشاي بعد ما بيبقى ماضي. يعني الأكلة بعد ما اتعملت واتطبخت واتسوت وبردت شوية، انت هنا بتاكلها في الماضي بتاعها، ما خلاص اتطبخت واتعملت. فدايما الآن ما هوش حاجة مجردة، الآن بيبقى عبارة عن حتة مستقبل على حتة ماضي متصلين ببعض، هي دي دايما الآن. وعلى فكرة العملية اللي بينهم دي تحس ان في بروتين زي كده في الدي ان ايه، بيخش يربط الخيط ده بالخيط ده، بيبقى في بروتين بيمشي يربط الخيطين ببعض بحيث الخيطين دايما يفضلوا مربوطين. انت نفس الكلام، الآن هي عبارة، حتى تشوف الآن مكونة من حرفين، آن. الألف دي معناها إيه؟ معناها حاجة جت. الألف أصلا معناها حاجة نازلة من فوق، يعني حاجة لسه واصلة من المستقبل. والنون حاجة ساكنة قدامي، حاجة كامنة، حاجة بتسكن وبتبدأ تخش في الماضي. فلما تدمج أنا ونون مع بعض، هو ده الآن اللي هو عبارة عن إيه بالبلدي؟ اللي هو عبارة عن حتة مستقبل على حتة ماضي مع بعض. ولذلك فكرة انك تقوم سايب المستقبل بقى خالص وسايب الماضي ومركز بس على البرمة اللي بينهم، يبقى انت دايما البرمة دي هتفضل لغز بالنسبة لك ما انتش فاهمها. ولذلك انا بقول لك ده ليه؟ عشان تبدأ تاخد الزمان من اخره اللي هو المستقبل، وتدرس الزمان من اوله اللي هو الماضي، فتبدأ دايما عملية البرم او عملية الآن تبقى دايما سلسة بالنسبة لك. وهنا بقى هتيجي عملية رائعة جدا اسمها عملية طي الزمان. من هنا برضو هتفهم ان مفيش حاجة اسمها اللي فات مات ويلا نبدأ صفحة جديدة. لا، اللي فات ما ماتش. اللي فات اللي هو الماضي
بيرجع تاني يتقابل مع المستقبل اللي جاي. هي عامله زي علامه انفينيتي اللي هي علامه الما نهايه. يعني شوف سبحان الله، الرسمه اللي احنا رسمناها دي، ان عندك خيط جاي من المستقبل، جاي من الغيب اللي هو اسمه المستقبل، وبعدين خيط بينزل لتحت. اللحظه اللي انت فيها بقى ركز على شوف الرسمه ازاي هتتحول. لو انت الان اهي في الحاضر، يعني بدات تفكر في المستقبل وتقفله. يعني ايه تقفله؟ يعني تحيط بالمستقبل، وبدات تجيب الماضي وتقفله، مش ترميه. يعني في ناس بتبص للماضي انه خيط ايه، يلا سيبك منه. هنا الماضي بيبقى ايه، خيط مفتوح بيترمى بعيد عنه. لا، انا بجيب الماضي وافكر فيه في الان. ما شوف، لما بقول لك الان فكر في حاجه في الماضي، يبقى انت عملت ايه؟ مسكت الخيط اللي نزل ده ورحت مرجعه تاني في الان، في اللحظه اللي انت فيها. ولما حاجه في المستقبل لسه الله اعلم هتيجي امتى، رحت انت مفكر فيها الان، يبقى انت رحت جايب الخيط اللي في المستقبل ورحت منزله على اللحظه الحاليه. عملت انت ايه دلوقتي؟ عملت رسمه غريبه جدا، عامله شبه الانفينيتي او اللي هي اللانهايه. انك خليت المستقبل كله والماضي كله بقوا متكدسين فين؟ متكدسين في الآن. وهنا بقى بتحصل لك ظاهرة بديعة اسمها ظاهرة طي الزمان. ويا سلام بقى لو عرفت توصل للرسمة دي، ان الزمن التف، المستقبل بقى واقع في اللحظة اللي انت فيها، والماضي بقى واقع في اللحظة اللي انت فيها، فبقت الآن بالنسبة لك عبارة عن زمن مضغوط ومقبوض. ومن هنا بقى هقول لك ان ربنا سبحانه وتعالى اتكلم بشكل غير مباشر عن الزمن المنقبض والزمن المنبسط. بس قبل ما اقول لك الموضوع الزمن المنقبض والمنبسط، هسألك سؤال. ليه ربنا سبحانه وتعالى كل شوية يقول لك ايه؟ استغفر، اشكر، ادعي، ارجو، اعتصم، استعين. ليه؟ هو انت لما بتستغفر على ايه؟ على ايه؟ على حاجة في الماضي. ما اللي فات مات يا عم، ما خلاص راحت لحالها. لا، الماضي اللي انت بتهمله ده، الخيط بتاع الماضي ده له علاقة بايه؟ ما هي حاجة متواصلة في النهاية. الماضي ده لما تلف هتلاقيه في الاخر جاي من المستقبل. حاجة غريبة سبحان الله. فلما انت بتستغفر، انت بتستدعي حاجة من الماضي وتحطها فين؟ في اللحظة الحالية. وبالتالي لو في مصيبة جاية في المستقبل، انت بتبدأ المصيبة دي تحطها في اللحظة الحالية قبل ما تيجي. فانت بتستغفر عشان ربنا يبعد عنك المصيبة اللي في المستقبل، وعشان يمسح لك الذنب اللي في الماضي. انت هنا عملت ايه؟ انت هنا رحت طاوي الماضي مع المستقبل في اللحظة الآنية. انت هنا عملت عملية طي زمان بنفسك. لما بتشكر، لما بتستغفر، لما بتدعي، لما بترجو رحمة الله، لما كل العبادات دي انت بتعيد ربط الماضي بالمستقبل في اللحظة الحالية اللي انت فيها. وبالتالي انت بتعمل عملية طي زمان ايه على قدك. يوم ايه اللي يحصل لما انت بتبدأ تعمل عملية طي الزمان دي؟ يوم ربنا يعملها لك بقى. ويا سلام لو ربنا بقى اللي عملها لك. انت دلوقتي لما تقعد تقول مثلا، انت في الآن، شوف الآن اهي، خط الآن، بتقول يا رب في الآخرة اجعلني من ورثة جنة النعيم. انت عملت ايه الوقت في الزمن؟ شوف انت الآن اهو، رحت جايب المستقبل البعيد ورحت ايه؟ موقعه في الآن. فقلت ايه؟ المستقبل اللي لسه البكرة اللي فوق دي، اللي هي الخيط البعيد اللي هو الآخرة، رحت انت مسقطها على الآن وقلت فيها يا رب اجعلني في الآخرة من ورثة جنة النعيم. رحت انت ماسك، انت نفسك عملت طي للزمن. ولما تقول يا رب لك الحمد على النعم اللي كانت في سن الطفولة، وعلى انك خرجتني من الناس دي، وعلى انك اصطفتني من، انت هنا عملت ايه؟ رحت جايب الماضي كله ورحت مدخله في الآن. فانت عملت عملية الانفينيتي او عملية طي الزمن. يقوم لما انت بتبدأ تتعود على العملية اللي بكلمك عنها دي، يقوم ربنا اصلا يعملها لك. طب لما ربنا يعملها لك دي بقى ايه الحكاية؟ انت ناسي ان في ناس نامت 300 سنة وقامت؟ انت ناسي ان في واحد مات 100 سنة وقام؟
انت ناسي ان ربنا ادى الواحد 1000 سنة من الحياة؟ ايوه يعني ربنا هيديني 300 سنة؟ لا، ربنا هيديك الزمن كله وانت قاعد. وهنا بقى حاجة غريبة اسمها الزمن المنقبض والزمن المنبسط. ايه الزمن المنقبض والزمن؟ وركز معايا في الحتة الجاية دي لان دي حتة رهيبة. الحتة دي اللي احنا هنتكلم عليها دلوقتي ثمينة جدا جدا، واحد اسرار علم الكتاب. ومش بس كده، احد اسرار يعني انبياء واولياء الله. الحتة اللي احنا هنتكلم فيها دلوقتي دي ان ربنا بيطوي الزمان لعباده الابرار. ايه الحكاية بقى؟ بص، الزمن عندك تقدر، هنرسم رسمة كده عشان تتخيله بشكل تاني. تقدر ترسم دايرة، وبعدين دايرة جواها، وبعدين دايرة تالتة جواها. الدايرة اللي بره دي هي دي الزمن وهو بيتحرك. الحاجة بتيجي وتلف وترجع وتيجي وتلف. وبعدين الدايرة اللي في النص دي اسمها الزمن المنقبض. عندك الدايرة اللي بره اسمها الزمن المنبسط، والدايرة اللي في النص اسمها الزمن المنقبض. وبعدين الدايرة اللي في السنتر بقى او في المركز دي اسمها اللا زمان. طبعا بره خالص، بره الدوائر دي كلها ايه؟ اللا زمان. يبقى انت عندك ايه؟ بره خالص اللا زمن. اللي بيبقى موجود بره الدوائر دي بيبقى في اللا زمن، زي الموتى كده. الموتى ما تقولش هم ازاي بيعدي السنين علينا وهم بيحسوا، لا، هم اصلا بره الزمن، هم في اللا زمن. اللا زمن اللي بره الدوائر دي اللا زمن الاجباريه اللي لما انت بتموت بتدخل لها. خلاص، اي حد في اللا زمن ما يفرقش بالنسبه له اللي احنا بنتكلم فيه او الدنيا اللي احنا فيها دي. بعد كده بتبدا تدخل في الزمن الكبير الواسع اسمه الزمن المنبسط. بص كده في الزمن المنبسط، لو انت في نقطه ولفيت وعايز ترجع لها تاني بتاخد وقت قد ايه؟ بتاخد وقت طويل. طب ادخل بقى للدايره اللي جوه اللي هي الزمن المنقبض، وابدا لف كده واعمل دوره كامله. بتبقى اسرع ولا ابطأ؟ لما انت بتدخل لدايره اقل عشان تاخد دوره كامله بيبقى ايه؟ اسرع، لانها صغيره، لانها منقبضه. لكن الدايره الواسعه الكبيره عامه، يعني مثلا هناخد مثال الحج. الناس اللي بتدور حوالين الكعبه، لو انت قريب من الكعبه، بينك وبين الكعبه 10 متر، بتاخد وقت قد ايه عما تلف لفه كامله؟ بتاخد وقت قليل. طب لو انت بقى فوق في الصحن الكبير اللي هو في المسجد الحرام، بينك وبين الكعبه 100 متر، عما تلف دوره كامله حوالين الكعبه بتكون خدت وقت قد ايه؟ بتكون طولت، بيكون وقت اطول. هو ده اللي انا عايز اوصل له المثال ده، بفكره ان الزمن متقسم شريحتين. الزمن المنبسط اللي هو البعيد، عما بتلف فيه بتكون قطعت وقت طويل، بيبقى الحركه فيه بطيئه. وفي زمن منقبض، وفي جوه المركز حاجه اسمها اللا زمن، جوه في العمق. طيب تعال نقارن ما بين الزمن المنبسط والزمن المنقبض. في ناس كتير جدا عايشه في مين؟ طبعا في ناس، العدد الاكبر من البشر عايش في اللا زمن، اللي هم الاموات، الناس اللي ماتت خلال جميع القرون اللي فاتت، الناس اللي لسه ما جاتش، والناس الاموات. يعني العدد الاكبر من البشريه فين دلوقتي؟ في اللا زمن. حلو. الناس الاحياء الان على سطح الارض في الدنيا دول دخلوا في الزمن، دول في المكان وبالتالي في الزمان. اللي مش موجود في المكان يبقى مش موجود في الزمان. اي حد دلوقتي تشوف مكانه تلاقيه موجود في المكان يبقى هو معانا في الزمان. اي حد خرج من المكان يبقى خرج من الزمان. فما تقعدش تقول هو الوقت بيحس بزمان ايه، هو طالما مش في المكان يبقى هو مش في الزمان. طيب الناس بقى الان البشريه اللي موجوده في الزمان غالبيتهم موجودين فين؟ في الزمان المنبسط، اللي هو وقتهم بطيء، سرعتهم بطيئه. وكل من الناس
موجودين فين؟ في الزمن المنقبض. زي مين؟ زي الحكام، زي الحكام والحكومات والشخصيات النافذة، بيكونوا هم عمليا في شريحة من الزمن غير الشريحة اللي انت فيها، اللي هو الزمن المنقبض. وبالتالي بتلاقي الحاكم اليوم بتاعه أسرع، وبيتعمل فيه حركات أكتر، وبيلف لفة أطول، يعني لفة أقصر منك انت كشخص عادي بيلف في الزمان المنبسط. فانت عم بتلف وترجع، بيكون الحاكم او الشخص اللي في الزمن المنقبض لف كتير وعمل حاجات كتيره جدا. انا بديك مثال ايه في عالم الواقع. طبعا المؤمنين والغير المؤمنين نفس الكلام. الشخص غير المؤمن او الشخص غير المتقي هو بيبقى عايش في شريحه الزمن المنبسط، اما الشخص المؤمن المتقي بيبقى عايش في شريحه الزمن المنقبض، وبالتالي الدوره بتاعته بتبقى اقصر، وبالتالي بيبقى اسرع. فبتبص له، بتبص انت عايش في شريحه الزمن المنبسط، تبص له تلاقيه بدري، اتجوز بدري، انتج بدري، اغتنى بدري. فتقول هو ايه المشكله؟ هو المشكله عندي فين؟ طب ما انا نفس الايام ونفس كل حاجه نفس المعطيات. هو الفكره ان زمنه هو دخل في موجه زمنيه منقبضه وانت في موجه زمنيه منبسطه، وبالتالي يومه بيساوي شهرين 3 عندك، شهره بيساوي نص سنة بالنسبة لك الشهر بتاعه. ليه؟ لأن هو دخل في الموجة أو في الحيز الزماني المنقبض. طيب، موضوع الزمان المنقبض والمنبسط ده موجود في أرض الواقع، شبه لما بتبص الجبل ولما بتبص السهل. إيه الفرق بين الجبل والسهل؟ الجبل بيبقى عبارة عن أرض منقبضة مجمعة مقدسة. طب السهل، السفح، بيبقى عبارة عن أرض إيه؟ منبسطة. الوقت نفس الكلام، في وقت منقبض لو دخلت فيه بتلف أسرع، وفي وقت منبسط لو دخلت فيه بيبقى بطيء، بتاخد وقت طويل عما توصل لنفس الحاجة. طيب، في بقى جوه الوقت المنقبض دايرة في النص اسمها اللا زمن. والمعلومة ده هي معلومة اللا زمن دي اللي احنا داخلين عليها الوقت دي من أثمن المعلومات اللي عرفتها واللي انت هتعرفها الوقت وهتسمعها مني. معلومة ان اللا زمن ده نوعين. اللا زمن نوعين، في اللا زمن اللي بره الزمان، وفي اللا زمن اللي جوه الزمن. اللا زمان اللي بره المكان والزمان ده اللي عايش فيه الأموات والناس اللي لسه ما جاتش، ده ما يخصناش بحاجة الوقت. في بقى لا زمن جوانا، جوه اللحظه اللي انت فيها، جوه الدنيا، في حته كده اسمها اللا زمن، لو حد دخلها بيتطول الزمان كله. ولذلك لما سيدنا موسى راح للمسجد الاقصى، للوادي المقدس، ربنا قال ايه؟ انك لسيدنا موسى انك بالوادي المقدس طوى. ايه طوى دي؟ طوى اللي هي كلمة، اللي جاي من كلمة طي، يعني بجيب لك الخيوط كلها بطويها لك وبديها لك، وبالتالي بتشوف الماضي كله وبتشوف المستقبل كله في الآن اللي انت فيه الآن. إنك بالوادي المقدس طوى. وكلمة طوى دي جت برضو في آخر الزمان، ربنا بيقول يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. كطي، عملية طي اهي، طي المكان. ربنا لما يقول نطوي السماء يعني بيطوي المكان، وطالما ربنا بيطوي المكان يبقى بيطوي ايه؟ يبقى بيطوي الزمان هو كمان. في مثال على موضوع الطي ده. ايه الفرق الوقت بين المسافة دي، ده كتاب اهو، المسافة دي ما بين الحافة دي والحافة دي، والمسافة هنا في كعب الكتاب ما بين هنا وهنا. لو انت هتتحرك من هنا لهنا الزمن بتاعك هيبقى عامل ازاي؟ ولو انت هتتحرك من هنا لهنا في المنطقة المطوية الزمن بتاعك هيبقى عامل ازاي؟ اهو ده بقى الفرق ما بين الزمن المنقبض اللي هو بيبقى الحتة دي، والزمن المنبسط اللي هو بيبقى الحتة دي، بيبقى زمن مفتوح، وغالبية الناس بيبقوا عايشين في الزمن الايه؟ المنبسط. طيب، اول سؤال، ازاي اتحول من الزمن المنبسط للزمن المنقبض؟ ده القضية الاولى. وايه فوائد ان انا اعيش في الزمن المنقبض؟ ادي القضية الاولى اللي هنتكلم عليها دلوقتي.
القضية التانية، لما أنا أبقى في الزمن المنقبض، إزاي أدخل في الدايرة العميقة اللي في النص بتاعت إيه أصلا دي، اللي هي دايرة اللا زمن؟ ودي بقى طلعة تانية خالص. خليني الأول أكلمك عن إزاي تتحول من الزمن المنبسط للزمن المنقبض، وأقول لك إيه الفوائد اللي هتحصل في حياتك لما تبقى في الزمن المنقبض، وبعد كده أكلمك عن اللا زمن اللي جوه الزمن. أكلمك دلوقتي عن الزمن المنقبض. إيه الفرق لما أنت بتصحى من النوم وتبدأ تعيش يومك النهار بتاعك، ولما بتنام؟ الزمن وانت نايم ايه الفرق بينه وبين الزمن وانت صاحي؟ الزمن وانت نايم بيبقى منقبض، والزمن وانت صاحي بيبقى منبسط. ولذلك انت ممكن تغفو دقيقتين 3. يعني شوف بالمقاييس الزمنية، انت غفيت ايه؟ نمت 5 دقايق. شفت في ال5 دقايق دول احلام وحاجات ممكن تحكي عليها ربع ساعة. يعني لما انت نمت انتقلت من الشريحة بتاعت الزمن المنبسط للزمن مين؟ المنقبض. وبالتالي ال5 دقايق نوم بيساووا 2 3 ساعات من الزمن المنبسط. ولذلك أحلام الإنسان بتبقى طويلة جدا ولكن سريعة جدا، لأنك انت انتقلت من ربنا يقبض ويبسط. ده اعرف دايما ان من كل شيء زوجين. زي ما المكان منه زوجين، الزمان منه زوجين. ففي عندك زمن منبسط وزمن منقبض. الزمن المنقبض ده انت بتتنقل ما بينهم وهما الاثنين. لما بتخش تنام انت بتدخل في الزمن المنقبض، لما بتصحى بتبدأ تعيش في الزمن المنبسط. الفرق بين الحاكم والشخص العادي ان الحاكم بيبقى عايش في الزمن المنقبض، فالدورة عنده اسرع والزمان عنده اسرع من التاني. الشخص العادي بيبقى عايش في الزمن المنبسط. دي حاجة ايه؟ لازم تبقى بديهية في دماغك. طيب السؤال بقى، طالما الزمن المنقبض ده بيبقى سريع، بيجيب لي الامور كلها اسرع، بنتج فيه اسرع، بنجح فيه اسرع، بنضج فيه اسرع، بتلقى العلم اسرع في الزمن، لان بقول لك الدوره اللي انت بتعملها في الزمن المنقبض بتبقى اسرع. ازاي ادخل له؟ انت ممكن تعيش 100 سنه في الزمن المنبسط، ويجي واحد يدخل في الزمن المنقبض يبقى اصغر منك بكتير وعنده خبرات وعلوم وحياه اكبر منك انت اللي عندك 100 سنه. الفكرة كلها في ايه؟ في الزمن الايه؟ المنقبض. ولذلك سيدنا موسى هو كمان دخل في الزمن المنقبض. لما ربنا سبحانه وتعالى دخله في المسجد في الوادي المقدس طوى له الزمان. والنبي محمد نفس الكلام. مش في سورة اسمها الإسراء؟ سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. خد بالك بقى ان الفرق بين الليل والنهار ان الليل جزء من الزمن المنقبض، والنهار ايه؟ جزء من الزمن المنبسط. ولذلك عملية الإسراء والعروج، ربنا سبحانه وتعالى لما بيسري بعبده، لما بياخد عبده في عملية عروج، بتبقى ايه؟ بتبقى بالليل. لأن الليل أصلا في حد ذاته هو جزء من مين؟ جزء من الزمن المقبوض. في زمن مبسوط وفي زمن مقبوض. ولذلك سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. يعني كل الآيات يعني بص، عملية الإسراء دي يتحكى عنها كتب ويتعمل فيها مجلدات. الآيات اللي النبي شافها في رحلة الإسراء لو قعدنا نحكي عليها، لو هو قاعد يحكي عليها يتعمل عنها فترة طويلة جدا. كل ده كان إيه؟ في ليلة. يعني ده معناه إيه؟ معناه إن الزمن في ليلة الإسراء كان الزمن اللي بيتسمى الزمن المنقبض، وبالتالي اللف فيه أسرع. لو هتيجي بقى في الزمن المنبسط تحكي، هتقعد تحكي فترة طويلة جدا. انت ممكن تنام في المنام، ربنا سبحانه وتعالى يوريك رؤية فيها تفاصيل كتيرة جدا، فيها أسرار كتيرة جدا. الرؤية دي حصل فيها عملية طي للزمان. لو انت عشان تطبق الرؤية دي محتاج 7 سنين من عمرك عما تبدأ الرؤية دي تتمط وتبدأ تشوفها كلها اتحققت. بعد 7 8 سنين انت شفتها في ايه؟ في ثواني وانت نايم. يبقى انت من ضمن الامور اللي بتقربك من الزمن المنقبض الليل. في بقى حاجة بتخليك اصلا في يومياتك عايش في الزمن المنقبض، اللي هي ايه؟
ودي بقى في ايدك انك تعملها. يعني انا لما ببص لواحد الاقيه عايش عنده حاجه و40 سنه ولسه ما عملش حاجه، او اتجوز وخلف ولسه ما، يعني تحس ان هو ايه، زمنه بطيء. ويبقى انت رافض انك تمشي على النمط ده وتقول لا، انا طالما الان عايش ايا كان ان سني قد ايه، هيبقى عندي المستقبل والماضي والحاضر. انا ما عنديش، انا اما استنى يبقى عندي 70 سنه. يعني بعض الناس تقول لك ما تستنى اما تكبر لما يبقى عندك شعر ابيض عشان الناس تبدا تتفرج عليك ويدوك مصداقيه انك انت راجل كبير وعندك بقى مشيب. شعر ابيض مين؟ ربنا بيقول عن سيدنا يحيى واتيناه الحكم صبيا، وعن سيدنا عيسى ويكلم الناس في المهد. يعني معناها ولما بلغ اشده واستوى، اللي هو العشرينات، اتيناه حكما وعلما. ففي بعض الناس بيدافعوا عن الوقت المنبسط، يقول لك لا استنى لما تاخد وقتك ويبقى عندك 70، ان شاء الله انت ممكن اصلا تكون مت في الوقت ده اساسا. 70 80 سنه، لا، انا بعيش في الوقت المنقبض، وبالتالي اليوم بتاعي بيبقى ب5 سنين من عندك، الشهر بتاعي بيبقى بسنين من عندك. انا مش محتاج ان انا استنى لما ابقى عجوز عشان افهم الامور دي. لا، في حاجه اسمها الوقت المنقبض، لو انت فهمته هتخليك تطوي الزمان وتختصر الزمان. وزي ما هما بيقول لك آلة الزمن دي هي الوقت المطوي، او طي الزمان. في بقى حاجه بقول لك رائعه، لو انت عملتها وقتك هيبقى انت عايش، هتبقى عايش زي الحكام، اللي هو الزمن المنقبض. انت اصلا تصحى تنام في الزمن المنقبض. لو انت عملت الحاجه دي هتبقى زيك بالظبط زي الحكام، ويمكن اكتر، لان ربنا هيطوي لك الزمن البعيد، والزمن البعيد اللي في الماضي كمان. ايه الحاجه دي؟ مش احنا قلنا ان الآن هي عبارة عن عملية البرم أو الملتقى ما بين الخيط المستقبل والخيط الماضي؟ مش كده؟ طيب أنت بقى عايز الآن تبقى منقبضة، تعمل إيه؟ شو، بص كده لإيدك اليمين وبص لإيدك الشمال. إيدك اليمين هنعتبر إنها المستقبل، وإيدك الشمال هنعتبر إنها الماضي. طول ما أنت شايف المستقبل حاجة بعيدة، وما أكثر الناس اللي شايفين المستقبل بعيد، طول ما أنت إيدك اليمين بعيد عن إيدك مين؟ الشمال. طول ما أنت شايف التاريخ، حضارات الأمم، قوم عاد وثمود وقوم نوح وقوم فرعون والرومان طول ما أنت شايف دول بعاد، طول ما أنت إيدك الشمال بعيد عن إيدك مين؟ اليمين. غالبية الناس إيدها اليمين اللي هي المستقبل. تكلموا عن المستقبل يقول لك يا عم احنا فين والمستقبل فين، يبقى ده خلى ايده اليمين بعيده كده. وتكلموا عن الماضي والتاريخ يقول لك يا عم دي كلها كانت حاجات في الماضي، يبقى ايده الشمال بعيده. ده بيبقى فارد ايده اليمين بعيده عن ايده الشمال، وبالتالي بيبقى هو زمنه منبسط جدا، هو باسط ايده اليمين وايده الشمال عن بعض. لكن لما تيجي تكلم انسان بقى من الابرار ومن اولي الالباب، هتلاقي ايده اليمين اللي هي المستقبل معموله هنا كده، وايده الشمال اللي هي الماضي والتاريخ وحضارة الامم جايه كده معاه هنا في الحاضر. وبالتالي بيعمل دلوقتي؟ شوف بيعمل المستقبل والماضي بينقبضوا وبيتكثفوا في الحاضر. وبالتالي لما بتيجي تسالني بقول لك العمله السوداء اللي بتتعمل دي حصلت في التاريخ. شوف، انا التاريخ بالنسبه لي فين؟ مش في الماضي، في الآن. التاريخ أنا جايبه الآن، وبالتالي في عقوبات في المستقبل هتيجي ربنا سبحانه وتعالى بيعملها للناس اللي بتعمل الحاجة دي، وحصلت في الماضي. أنا هنا استدعيت المستقبل واستدعيت الماضي فين؟ في الحاضر. وبالتالي أنا عملت أنا عملت طي، أنا نفسي عملت طي، عملت قابض، رحت قابض المستقبل وجايبه، وقابض الماضي وجايبه، وحطيتهم في الآن. فبقت الآن بتاعتي بقت قوية. اللفة بقى في الآن عندي بتساوي اللفة في الآن بتاعتك سنة. ولذلك ليه ربنا سبحانه وتعالى كل شوية في القرآن يا إما يكلمك عن الماضي يا إما يكلمك عن المستقبل في الآن في الحاضر، عشان يبدأ عقلك ويبدأ قلبك يجمع المستقبل ويجمع الماضي في الآن. فدايما لما تيجي تعمل ذنب
ايه اللي يحصل؟ تفتكر الماضي وتفتكر المستقبل، فبتبقى لحظة الآن بتاعتك أثمن من لحظة الآن بتاعت أي بني آدم تاني. يا جماعة، الفرق بينك وبين أي حد في قيمة وقتك، مش كده؟ أنت الوقت وقتك بيسوى كام؟ ووقته بيسوى كام؟ أنت وقتك منقبض وبالتالي يومك بسنة من غيرك. طب إيه اللي خلى يومك بالقيمة العالية دي؟ اللي خلى يومك وشهرك أيها العبد الصالح قيمته عالية إنك أنت إيه؟ عملت قبض للمستقبل وللماضي وحشرتهم في مين؟ في الآن، فبقت الآن بتاعتك تقيلة. ما هو شوف، إيه الفرق بين المية والزيت؟ إيه الفرق بين الحاجة المكثفة والحاجة الخفيفة؟ الفرق في التجميع، في التكثيف. فلما الآن بتاعتك متكلفة مليانة مستقبل، بدعي ربنا بالمستقبل، يبقى أنت جبت مين؟ المستقبل. يبقى أنت جبت المستقبل. بستغفر على حاجة في الماضي، يبقى أنت جبت الماضي. يعني اللحظة، شوف، أنت ممكن الآن دقيقة تدعي فيها بحاجة في المستقبل وتستغفر فيها عن حاجة في الماضي وتشكر عن نعمة في الماضي، فالدقيقة بتاعتك رحت أنت عامل إيه؟ رحت قابض المستقبل بالماضي مع بعض، فبقت الآن بتاعتك ثمينة، وبالتالي يومك بقى أثمن من مين؟ من شهر عند أي حد تاني. تخيل بقى لما أنت بتيجي تشتغل في الآن الغالي ده، شوف الآن بتاعك بقى ذهب. اليوم بتاعك هو نفس اليوم بتاع غيرك، بس هو يوم منقبض. أي حاجة بتعملها فيه بتجمع لك المستقبل والماضي والحاضر. أي حاجة بتعملها فيه بتوصل للنتيجة أسرع. بتلف لفة زي اللي بيلف حوالين الكعبة وهو بينه وبين الكعبة 2 متر، غير لما أنت تلف حوالين الكعبة وأنت بينك وبينها 200 متر أو 150 متر. ليه؟ لأن أنت عامل عملية قبض الزمان أو طي الزمان. لما تيجي بقى تلاقي إن ربنا سبحانه وتعالى ممكن يعمل لك عملية إسراء أو عملية عروج أو منامات يجيب لك فيها الماضي والحاضر والمستقبل في لحظة واحدة، تقعد سنين عما تشوف التطبيق بتاع الحاجات دي، تعرف إن هي دي نعمة طي الزمان اللي بيديها للعباد الصالحين. أنا قلت لك من شوية إيه؟ إن طي الزمان ده من الحاجات الرائعة اللي ربنا بيديها للعباد الصالحين. أرجع بقى معاك لقصة أنت عارفها ودايما كنت بتستغرب إزاي حصلت. فاكر لما النبي سليمان طلب من الملأ بتوعه قال لهم: أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين؟ وبدأ يحصل قدامه عملية طي زمان عين عينك. قال: الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. يعني الزمن هينقبض تماما. تعرف على طول إن الناس دي سليمان واللي كانوا معاه كان عندهم موضوع طي الزمان، وبيعرفوا كأنهم بيعرفوا يدخلوا ويخرجوا في زمن غريب غير الزمن المنبسط اللي الناس عايشاه. طيب، ده في بقى حاجة أصعب كمان من كل اللي فات ده. أصلا إنك تنتقل من الزمن المنبسط للزمن المنقبض، فده نجاح ساحق في الحياة. أنت لو سألتني، لو أنت الوقت قول لي إيه سر نجاحك في الحياة؟ أقول لك، مش هقول لك إدارتي للوقت، هقول لك نوع معين من الوقت أنا عايش فيه. الوقت ده بيديني صلاحيات وكفاءة وإنتاجية ما أقدرش أشرح لك إزاي. يعني أحد أسرار نجاح الإنسان مش إدارة الوقت، لا، دخوله في نوع من الوقت. النوع ده أصلا هو ناجح أصلا. يعني لو أنت الوقت حاكم وبالتالي إنتاجيتك أعلى، كفاءتك أعلى، مشاريعك أسرع من غيرك، فبسألك إيه سر إن أنت ناجح أيها الحاكم في مشاريعك إنها بتتم بسرعة؟ مش هقولك عشان أنا عملت حاجة، لا، هو نوعية الوقت بتاع الحكام نوعية أسرع، زمن منقبض، فهو طبيعة وقته بتخليه كده أسرع من غيره. نفس الكلام في نوعية من الوقت أنت لو دخلت فيها هي بتاخدك. هي بتلاقي أنت دخلت في المشروع يبقى هيخلص، دخلت في بتحضر حاجة يبقى هتنتهي وتتم، بتفكر في شيء يبقى هتوصل على طول وبسرعة. السرعة دي ما بتعديش سنة بالنسبة للشخص اللي بيدخل في الزمن المنقبض. طيب، في بقى حاجة أصعب كمان من الزمن المنقبض، اللي هي بقى اللا زمن. اللا زمن، في عندك نوعين من اللا زمن. في اللا زمن اللي بره الزمن وبره الوعي. خد بالك، الوعي بيبقى فين؟ مجرد ما انت بتدخل في اطار الزمان والمكان، هنا بيبدأ وعيك يبقى موجود. اول ما الانسان يخرج من المكان والزمان بره في الاموات في اللا زمان، هنا مفيش وعي.
ممكن بقى يبقى عنده وعي لو كان زي مثلا المقربين او الذين قتلوا في سبيل الله لا تحسبنهم اموات، فبيبقى في وعي في اللا زمان. ولكن في ناس تانية بتبقى في اللا زمان بدون وعي، زي مثلا قالوا من بعثنا من مرقدنا هذا، الناس اللي هتصحى يوم القيامة وتلاقي نفسها كأنها كانت نايمة، يبقى هي في اللا زمان وبدون وعي. عموما اللا زمان بيبقى منطقة عدم الوعي، زي واحد أغمى عليه كده فدخل في اللا زمان، فما عادش بيحس لا بالمكان ولا بالزمان. خد بالك بقى إن في منطقة للا زمان جوه الزمان، جوه الوعي، ودي بقى منطقة يعني إن كان الزمن المنقبض ده اللي في النص ده غالي جدا، فاللا زمان اللي جوه الزمان اغلى بكتير جدا جدا جدا. هتعرف بقى ان المعلومه الجايه دي من اثمن المعلومات ومن اغرب المعلومات اللي هتعرفها في عمرك كله مني. ايه الحكايه بقى؟ مش ربنا سبحانه وتعالى بيجعل الحاجه جواها مضادها، فبتلاقي الذكر جواه صفات انثويه، وبتلاقي الانثى جواها صفات ذكوريه، بتلاقي الليل جواه النهار، وبتلاقي النهار جواه ليل، كل حاجة بيبقى جواها المضاد بتاعها. جوه الزمن، جوه الزمكان اللي احنا فيه، اللي احنا عندنا وعي فيه، في نقطة دايرة صغيرة، اللا زمن، اللي دخل منطقة اللا زمن من البشر بوعي. لأنه خد بالك اللا زمن اللي بره انت بتدخله غصب عنك، لما بيغمى عليك، لما الانسان بيموت فبتدخله خلاص بدون وعي. لكن انك تدخل اللا زمن بوعي دي بقى حاجه يعني نقف عندها. ايه اللا زمن ده اللي جوه الزمن؟ لما انت بتفكر في المستقبل انت تظل بتفكر في الزمن. لما انت بتفكر في الماضي، وعلى فكره انت اغلب تفكيرك ايه؟ اغلب تفكيرك مرتبط بمين؟ بالزمن. امسك نفسك وانت بتفكر في اي وقت هتلاقيك بتفكر في ايه؟ في حاجه زمنيه. شوف تفكيرك غصب عنك انت دايما بتفكر في الاماكن والازمنه، وعمرك ما تعرف تفلسع من الحكايه دي. انت تلقائي بتفكر يا اما في حاجه جايه يا اما في حاجه فاتت، فانت غصب عنك دايما بتفكر في ايه؟ في الزمكان. ده دايما تفكيرك. انك تفكر في اللا زمن يعني لا عاد لا مستقبل ولا ماضي ولا حاضر، انت دخلت في نقطة اللا زمن وبتفكر فيها. ده عمل انت نادرا ما بتعمله في حياتك. طب بيحصل ازاي بقى؟ لما الانسان بيدخل الاول الزمن المنقبض، انت عمرك ما تدخل اللا زمن اللي جوه دي الا لما تبقى ايه؟ مش معقول هتيجي من الزمن المنبسط وتدخل للعمق ده، لا، انت من الاصل بتبقى عايش فين؟ في دايرة الزمن المنقبض. حلو. وبالتالي يومك بالنسبة لك وبالنسبة للناس يومك بتساوي اسبوع بالنسبة لغيرك. انت اصلا دخلت في الزمن المنقبض. ادارتك لوقتك بقت اعلى واكفأ بكتير من غيرك. فلما انت تبقى في الزمن المنقبض بيجي بقى عليك وربنا قالها لك بالامر. قال لك ايه؟ انا طويت لك الزمان، مش كده؟ خليت زمنك ايها العبد الصالح اسرع من غيرك. والله العظيم الانسان المؤمن اللي ربنا سبحانه وتعالى معاه بيبقى عنده كأن ربنا بيقول له يا عبدي انا خليت زمنك اسرع من غيرك بكتير، زمنك منقبض. تعال بقى في دايرة اللا زمن اللي في النص. ايوه هنعمل ايه؟ وجاء كذا امر للنبي. النبي عليه الصلاة والسلام هو كمان زمنه كان منقبض، فربنا بقى كان بيأمره بايه؟ بانه يدخل في النص بقى اللي هي دايرة اللا زمن. يعني ايه يعني؟ وايه اللي هيحصل لو دخلتها؟ قول معايا، فكر معايا. ايه الحاجة الوحيدة اللي لو فكرت فيها بعمق خرجت من الماضي وخرجت من الحاضر وخرجت من المستقبل وأصبحت عايم بوعي في اللا زمن؟ أي حاجة هتفكر فيها تقعد تفكر وتسرح فيها يا إما ماضي
يا إما مكان حاضر يا إما مستقبل، إلا حاجة واحدة. الحاجة الواحدة دي هي الوحيدة اللي لو قدرت تركز دقيقتين من وعيك عليها خرجت من الزمن وبقيت في اللا زمن. إيه الحاجة دي؟ إيه الأمر ده؟ هتقول لي ربنا؟ أفكر في ربنا؟ بس خد بالك، لما أنت بتفكر في ربنا فتقول له يا رب، تفتكره كده فتقول لك الحمد على النعمة، يبقى أنت فكرت في ربنا إيه؟ من زاوية إيه؟ الماضي. يا رب أنا داخل في حاجة مهمة ساعدني. أنت فكرت في ربنا من زاوية إيه؟ المستقبل. أمال إمتى بقى بتفكر في ربنا؟ في دايرة اللا زمن، لا ماضي ولا مستقبل ولا حاضر. دي بقى حاجة رهيبة اسمها التسبيح اللي بيتم بالليل، في عمق الليل. بتقف في عمق الليل، أصلا وقت منقبض أساسا. أنا هقول لك 3 أوقات منقبضة: الليل، وقبل طلوع الشمس، وقبل الغروب. دول 3 أوقات منقبضة خلال النهار، خلال اليوم بتاعك. يعني إيه منقبضة؟ يعني تركيزهم عالي، يعني اللفة فيهم أسرع من أي وقت تاني. إمتى؟ الليل، وقبل طلوع الشمس اللي هو الشوية اللي قبل الشروق، وقبل الغروب. ولذلك من أمتع ال3 أوقات في اليوم كله ال3 أوقات دول. فتلاقي ربنا بيقول لك إيه؟ سبح بحمد ربك. لما تيجي تشوف بقى إمتى قال لك سبح، هتلاقيه اختار أكتر 3 أوقات منقبضين، عشان دول بيبقى أقرب 3 أوقات لمين؟ للنص. لأن كل ما أنت بتنقبض أكتر كل ما أنت بتقرب من المركز، اللي هو المركز بقى اللا زمن. فإيه اللي بيحصل؟ فبتيجي وقت الشروق اللي هو قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ليه الوقت ده منقبض؟ لأن عندك النهار داخل والليل بيمشي. فالحتة اللي النهار والليل منقبضين ولازقين في بعض اسمها قبل طلوع الشمس. فدي حتة وقت منقبض، دي تمنها غالي جدا. يعني الشوية اللي بعد الفجر دول لغاية وقت الشروق دي تمنهم، يعني شوف انتوا بتقولوا الوقت بيساوي فلوس، حلو، الوقت ده بقى بيساوي فلوس غالية جدا، اللي هو قبل طلوع الشمس، لأن ده وقت منقبض ما بين النهار والليل، في عملية انقباض ماسكين في بعض كده. وقبل الغروب الشوية اللي بعد العصر دول اللي قبل الغروب ده وقت منقبض، وبالتالي تمنهم أثمن من أي وقت طول اليوم وبالليل. فأنت بتيجي تعمل إيه؟ ربنا بقى بيقول لك في الأوقات المنقبضة دي أنت بتبقى أقرب وقت تدخل فيه في الحتة اللي بتعوم فيها. بعوم فيها في اللا زمان. يعني إيه؟ مجرد ما باجي في التوقيتات دي ال3 دول اللي الزمن أصلا بيساعدني، يعني الزمن بيساعدك في ال3 دول، هو منقبض فبيساعدك أسرع. فبتيجي تسبح بحمد ربك. يعني أنا عملت فيديو قبل كده عن التسبيح في دورة الصوت وموجود على موقع أمين صبري، اللي هو القوة الخارقة للتسبيح. إيه هو التسبيح؟ إنك بتنفصل وبتخرج عن كل شيء وبتركز على ربنا وعلى تقديس ربنا وتنزيهه وتكبيره وتقديره بس. لا عايز حاجة ولا طالب حاجة ولا بفكر في حاجة ولا طمعان في حاجة. ربنا أكبر من كل حاجة، أعظم من كل حاجة. النوعية دي من التفكير اسمها تسبيح. دي بتخرجك من مين؟ من الزمان، وبتعومك فين؟ في اللا زمان، بس بتبقى انت واعي بيها. لان لما الانسان بيموت بيعوم تاني في اللا زمان، بس خلاص ما عادش يقدر يتحكم في وعيه، بيبقى خلاص بقى وعيك بقى غصب عنك، ما عادش تقدر تتحكم فيه. انما اللحظة الوحيدة اللي بتخرج فيها من الزمكان وتدخل في الكعبة، ايه هي الكعبة؟ اللي هي النص اللا زمن، اللي الزمن نفسه بيلف حوالين اللا زمن.
شفت ازاي؟ الزمن نفسه ربنا طويه وبيلفه حوالين اللا زمن. ولذلك احنا هنتجازى بايه في الاخره؟ بالخلود. يعني ايه الخلود؟ يعني ما عادش فيه نهايه للزمن، لا زمن، خلاص بقى الى الابد. فالزمن نفسه بيلف حوالين اللا زمن. فمين بقى من الناس اللي بيقدر يدخل للا زمن؟ اما واحد مات او واحد مسبح. ولذلك مين الفئه اللي عايشه في اللا زمن؟ الملائكه. مش الملائكه قالت لربنا ونحن نسبح بحمدك والسابحات سبحة فالسابقات سبقة؟ ولذلك اللي بيدخل في اللا زمن بيسبق البشريه كلها. انت مدرك انا بقول ايه؟ انت لو دخلت في الوقت المنقبض هتسبق كل الناس، حلو، بس لو دخلت في اللا زمن انت هتسبق البشريه جمعاء. انت متخيل ان الانبياء والعباد الابرار ليه ربنا سماهم سابقون؟ لان سرعتهم بقت سرعه الملائكه. انا ما بكلمكش في انك هتتقارن بالناس اللي حواليك في سنك اللي ما عملوش حاجه فانت عملت اسرع. ناس مين؟ انت بقت سرعتك سرعه ملائكيه. ليه؟ لانك انت حتى خرجت من الوقت المنقبض ودخلت في اللا زمن، واللا زمن بيبقى السرعه المطلقه. ولذلك ربنا بيقول ايه عن الملائكه؟ والسابحات اللي بيدخلوا في اللا زمن بيبقوا بالتسبيح، والسابحات سبقه فالسابقات سبقه. فدايما السبق مرتبط بمين؟ بالسباحه. والسباحه دي العوم. يعني السباحه دي منها جزئين، جزء ان انت بتسبح ربنا بتكبره وبتعظمه عن كل الاشياء عن كل الازمنه والاماكن، وجزء منها انك بتبدا تعوم، يعني تسبح. انت بتسبح وبتسبح، بتعوم في اللا زمن، وبالتالي الزمان بالنسبه لك بيبقى بطيء جدا جدا جدا. الناس كلها بقت بطيء، انت بقيت اسرع، انت بقت سرعتك سرعه ملائكيه. انت عدت بتشوف الاخره وبتشوف بدايه التاريخ وبدايه الزمان. انت بقيت بتشوف الدنيا بطريقه غريبه جدا. الكلام اللي انا بكلمه لك ده حصل للنبي عليه الصلاه والسلام في رحله الاسراء والمعراج. ان الزمن بالنسبه له بقى عباره عن ايه؟ انت بقيت بتشوف الدنيا كلها كانها عشان كده لما قلت لك ان ربنا بيبص للزمن كله بالمستقبل على انه ماضي، انت بقى بتبص للمستقبل وللدنيا كلها زي الماضي. انت وعيك دخلت بالوعي، لان انا قلت لك اللا زمن نوعين، في اللا زمن الاجباري اللي بتدخله بدون وعي، وفي اللا زمن اللي بتدخله بوعي في حاله التسبيح في تلك الاوقات المنضغطه اللي قلت لك عليها. طبعا موضوع الزمان موضوع رهيب، في تفصيلات اكتر من كده. انا بس عايز اخدك افرجك عليه، اوريك شرائح من الزمن والفرق بينها وبين بعض، وتعرف انت عايش في اي نوع من انواع الوقت، وبالتالي صعوبة تحقيقك للاهداف. طبعا موضوع الوقت ما زال فيه شرح اكتر واعماق وزوايا اكتر من كده هتتشرح ان شاء الله في دورة ادارة الوقت والزمان التزامن يوم 2 يوليو ان شاء الله. ولكن النهاردة حبيت ان انا اخدك افرجك شوية على موضوع الزمكان. واكيد المعلومات اللي انت خدتها النهارده لوحدها كفيله انها تغير نظرتك وادارتك لوقتك وعمرك، فما بالك بان شاء الله المعلومات التانية اللي هتتشرح ان شاء الله في دوره الزمان والمكان. اشوفكم على خير في فيديو جاي، وربنا ينفعكم بما سمعتموه، ووقتك يبقى اسرع واسبق من وقت غيرك، وتبدا تعمل هدف انك تدخل في الوقت المنقبض الاول، ولما تنجح فيه تبدأ بقى تدخل في اللا زمن وتعوم فيه، وبالتالي بتبقى انت اسرع من جميع البشر وبتبقى سرعتك سرعة ملائكية. اشوفكم على خير ان شاء الله في حلقة جاية وفي دورة إدارة الوقت ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.